وهنا بنات عذروني ما صورت لكم، لا مو هيك، راح ابدي بداية جديدة. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. شلونكم غالياتي؟ إن شاء الله الكل بخير وصحة وعافية وراحة البال. اليوم تحديدا من كربلاء، من كربلاء شنو؟ من الكاظم رجعناهم. شنو اليوم؟ شنو اليوم؟ تحديدا اليوم لا بغداد بالكاظم. بنات وين قاعدين؟ قاعدين هنا، اخذنا لنا فندق ان شاء الله على مود ناخذ راحتنا، وان شاء الله نبات لنا ليلة ان شاء الله نزور وندعي لكم. شوفوا تحضيراتي عودك صايرة نادرة ومعدله، ونسيت اللحمة بعجين، بس انا اقول لكم شنو جبت. جبت الحليب والشاي والشكر والمعكروني كانت مسويتها بنتي، والجبنه تمام، وكعك مع شنو هو لحمه بعجين نسيته، سفرة، قلاصات السفري، شطلات، خواشي، خضرة، تمر. وين الفلافل؟ هاي لفتها. جبتي لفة؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. بحق الله. ها متابعاتنا، من تريد ذهب تدلل. وهاي جولة إن شاء الله، رايحين المجمع كل شيء وكلا شيء. اللهم صل على محمد. هاي محطة تعبئة هيك. شنو؟ اربطهم عمي، اربطهم، ايش تسوي بينا؟ عادي حتى لو تلعب العادي. ايه سووه ماما سووه. انا ايش قد كان حلمي اجي هذا المكان والله، واخيرا والحمد لله سويناها. لا ننزل اول شيء. يا مية. يا الله. 3 2 5. هاي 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 هاي. هاي هنا دائما اشوفهم يعلنون عنها من هذا اللي اشكال، وهاي اللي شو اسمه. اعطينا اياها بس هي. اي هاي اسعار هو ابتدى عروض بس ما جاي اشوفهن وين هنا. هاي نسيت ايش قالوا عنها. زهور. بنكة هاي. هاي مو بنكة، هذا table lamp. table lamp. table lamp. الله، نصعد للطابق الثاني بس. يلا خل ما تشوفي، ما تشوفي. محمد، سمر. هيك هاي والله خطية. موجودة ترى كل مكان. فستان. هي القيادة مال البلاد. شنو هو؟ مال البلاد. مال البلاد. وكل الهلا، وينها ام كل الهلا؟ وينها؟ ها هي ما تروحين من هناك؟ ها؟ اقول يجيبون بضاعة، من وين تجي يروحون السوق. يلا سيع على بس هاي. ايه، نفسها ضبط. اللون يختلف. هذا رهيب. اي، بيش هذا؟ هو بس واحد. ها؟ ايش هذا؟ بيش؟ اقول لك سنة رباعي. هاي شلون سعرها هاي؟ هاي في ايدك. لا. ها. ما يخالف، خذيها. مال شنو؟ هاي شلون هاي؟ سعرها؟ مقسمات مال هاي. نشوف شو سعرها بيش. سهلة ولا؟ أنا هم والله ميتة من العطش ماما. اوقفي اوقفي ماما، سكتي. والله حلوة. هاي شلون يخافون. بيت. بيش هاي الحافظات؟ بيش؟ ماما، ماما. اقول لك هاي الحافظات بيش؟ هاي شوفيها. ما ايش صاير هاي؟ هم؟ شوكة وش اسمه؟ هاي مال جهاد بعد، عيب والله عيب. ما شو حلوات هاي الحافظات. هي يقولون. ايش بيك؟ بس يدفعون، حتى بالايد يدفعون. سكتي سلام. ليش هاي؟ اي والله قلت ميتين من العطش، ماكو شو اسمه مي. هاي ما ثلج. لا ماما السماعي ماكو. لا، شو شفت عجبتني، طلعيها. ناخذ وحدة. ناخذ واحدة. هاي شو؟ سكتي. هاي شوفي هاي. هاي لو هاي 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 لو. هاي لو قص. ها. اي هي هاي. يلا لا عاد رجع. قلت لك. ايه يا عافية بنتي، عافية. ما دخيلك. شوفي هاي السيارة. هو ده أشرج عليها. بيش؟ مع شلك. توزيعات هاي. مع شلك ماما. والله أنا متمنية أجي، يعني من أوصل أقول شلون حمود، حمود منا خالة. حمودي. قولي له، قولي له، حطي هذا منا شفته توني، وين راح؟ تعال خالة منا. وطيني ألف، وطيني ألف. هسه ماما خلي يجيب لنا مي، ندزه يجيب لنا مي. شنو هاي الحافظات؟ ها حمودي، اقول لك مي مي مي، خلي يجيب لنا بشه هاي جولي. حركوا ماماتي. هاي يا هي، يلا تعاي سمر، تعاي شوفي شنو تردين. تعاي شوفي مال ذني. اخذ عليها السوالف ما قوية. ما قاوميها بيش. شنو هذا اللي خطأ خطأ في عندي. شنو؟ من أول ما تتولي 3000، أنت نشتري الواحد بألف. لزق. مغناطيسية. ما ادري، انت مو ضروري تاخذين ترى ما سامحيني، هاي نحط بيها هذا جاهز. ما اعرف، تعذريني. وين نخش؟ ويردون؟ نشتغل تطلع بألف. ها ماما، شو شوفي بالكت الله تشوفين غير شيء احلى ماما. يا هما صدق. سلام، تعي شوف. هاي مال النظارات يمكن. شنو هي؟ يما هوا، هاي مقسمة حلوة. بس ما فيها طبق. 2000 خالة. 2000. هاي شنو هاي؟ عجبتني مثل شو اسمها؟ مال الاكل يمكن. ها؟ لا. اخذتها هي هاي. سمر وين هي؟ وين هذا اكو واحد مفتوح، شوفي باعي وينك. ها؟ هذا اكو واحد مفتوح، شوف مسوي. اشتريت سونيك. يلا اشتريت. اي هذا سونيك. فيونكات ردت اسوي فيونكة بس عادي نفس الاشياء اللي جبتوه. عجبني اجرب الرموش. شنو هاي مراية يمكن بستان؟ ها؟ شوفي هاي كأنها مراية وستان؟ ما ادري والله. باي باي. شنو؟ اخذها. نزلوا معقول انتوا عافوني. ليش ميتين من العطش ماكو شو اسمه مي؟ حلوة. ليش؟ اخذي. هاي خوليات مال اطفال صغار، هاي كلش تفيد. خوليات مال اطفال. خذي وردية. هاي ما نشوف شنو. هاي ما فعلت شيء. لا ماما السماعي ماكو. لا شو شفت عجبتني طلعيها. ناخذ وحدة. ناخذ واحدة. هاي شو؟ سكتي. هاي شوفوا هاي. هاي لو هاي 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 لو قص stage. ها. اي هاي. يلا لا ترجع. قلت لك. ايه يا عافية بنتي عافية. ما دخيلك. شوفي هاي السيارة. هو ده اشرج عليها. بيش؟ 12000. توزيعات هاي. 12000 ماما. والله أنا متمنية أجي يعني من أوصل أقول شلون حمود. حمود منا خالة. حمودي. قليلة قليلة يلا. بيش الوحدة غير واحد يشوف. 500. بابا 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 بابا. ما اقدر امشي هيك جاي كلبن هدومه. تحتاج. يا ابوي كومة تحتاج. والله كومة. اي ادري. مراسي قام يوجعني. مدام كلهم مو طريقة ما ليش؟ شنو هاي؟ هاي تخبل. هاي تخبل. شنو؟ العجل. ماكو. هني وعافية. بس انا ما اشتري. إيه. سمر قعدي، الله عليك قعدي ماما. بس ليش النبن؟ شنو؟ امشي. ما جبتي لنا الا بهذا القسم؟ امشي امشي منا. لا تمشين وبس، رحمة على والديك. هاي السلة واعي. هاي السلة سلة اريدها شو اسمها. سمر تعي شوفي شنو تردين. تعي شوفي مال انت مو ضروري تاخذين ترى ما شو اسمه. الحين هاي نحط بيها هذا ياهو. ما اعرف اعذريني. وين خوش مو يردون؟ ها ماما شو شوفي بالكت الله تشوفين غير شيء احلى ماما. يا هما صدق. زين شنو؟ سلام، تعال شوف. هاي مال نظارات يمكن. شنو هي؟ يما هوا، هاي مقسمة حلوة. بس ما فيها طبق. 2000 خالة. 2000. هاي شنو هاي؟ عجبتني مثل شو اسمها؟ مال اكل. ها؟ لا. اخذتها هي هاي. سمر وين هي؟ وين هذا اكو واحد مفتوح، شوفي باعي وينك؟ ها؟ هذا اكو واحد مفتوح، شوف مسوي. اشتريت سونيك. يلا اشتريت. اي هذا سونيك. فيونكات ردت اسوي فيونكة بس عادي نفس الاشياء اللي جبتوه. عجبني نجرب الرموش. شنو هاي؟ مراية يمكن بستان؟ ها؟ شوفي هاي كأنها مراية وستان؟ ما ادري والله. باي باي. نزلوا معقولة شو عافوني؟ ها. حلو بس صدق مثل ما يقول يعني. قاعد معاها. هاي كملنا من المجمع، طالعين إن شاء الله رايحين شارع المتنبي. يا الله افتروا ويانا، ناخذ جولة مصرف الطيف الإسلامي. هاي اللي شو اسمه مسحوتة الهاي مالتها. أوه، هاي شارع المتنبي وأخيرا. يلا الحمد لله والشكر. هاي شايفين من يقولون نكبر الأولاد، كبرنا الأولاد وقمنا نفتر. زين وين كبرناهم؟ سمارة بعدها ما كبرت، بس خفت إذا كبرها. هاي هي بعد، هاي هي. اقوم حتى ما اعرف شلون اوصل للمتنبي. اللهم صل على محمد وآل محمد. نروح على المتنبي نشتري. ها؟ خالة هو شنو هي النرجس خالة؟ شنو؟ بيوت. لوش هذا مقهى زهاوي. اثري شناشيد، كله لوك جديد. دا يشتغلون زين. هاي العدل البيوت شلون؟ كلها جاي يشيلونها. بس محدثين. شلون حاطين هاي مال سكوترات علامة باع، شفتيها؟ شنو هاي البيت حلو. بغداد شارع واو. جمال مو طبيعي والله العظيم. شوف الصور، شوفي هاي السمكة الشايليها. مستشفى المجيد. ها ماما، ها اي شبيه ما يريد ليه؟ ويش شنو؟ ما يحب. شبيه؟ شو تقول؟ طلع مو طيب. شو كل المطيب؟ هو لأن زبيب شبيك. اشتريت لهم هو شافت حاطين شكر هو. هسه اشتري واحد من شو اسمه الناس كلهم شكر حاطين يا عادي. كيف؟ كيك اشتريتها يا رب. هاي بيش القطعة؟ تردينها؟ متأكدة؟ قولي له كله زبيب لو تخلوا له شكر. ها قولي له ماما شوفي الوحدة حلوة. ماما خذي عيب تتقلبين. اي خالد. هاي زبيب. رحم الله والديك. ما شاء الله تبارك الرحمن، من جماله كأنه مو جامع، يعني المسجد شنو؟ لا هاي المسجد على التقوى، أسس المسجد على التقوى. شنو من؟ من يوم؟ لا من أول شنو؟ حق جامع. الفجر. لا الصبح. مو قلت لك؟ تدرون احس اكثر فعالية راح اتونس بيها كم. هاي شنو هاي؟ هاي مثل تيشيرت highlighter بس مختص. بيش هاي؟ لا غالية ما اريدها. هاي فوق. شنو هاي؟ اريد هاي هاي. ما ادري بيش اسعارهم ذني عمي. بشوف اسأليها ذني بيش. هاي شنو؟ كلش حلو. هاي شلون سعرها خالة؟ 1000 دينار. تاخذيها تريد تلعبي؟ انت بالمخيطة؟ والله شو ما اساس بي. هذا باعي هذا هاي الحلزونية تردين؟ والله بدي عليه. هاي شنو هاي؟ اي قالت لي هاي بيش ما تلقى بسهولة. يوسف. أمي. بعدين. شنو هالس؟ قلت لي ترجعين بدي اسولف وياك، اقول له شنو؟ ايه احكي شبيك؟ يقول لي ما في شيء والله هيك بدي اسولف وياك. كذاب. يوسف يقول لي بدي اسولف وياك. لا شنو هسه؟ بس تخوفون بينا. والله 5؟ 2 ب5 يعني اذا تاخذين انتي. ايه ما شبيهن والله يخبلن. ها؟ تروحين منا بالنهاية. شنو هاي اللوحات والجمال؟ شنو هذا الجمال؟ شنو هذا الجمال؟ بنات هاي شقد حلوة. واو هاي اللوحات للشرح. شو هالجمال؟ كل شي اكو هنا. ننزل. شو نزلنا ماما؟ شوفوا هاي، شوفوا هاي تاع عمليات التحليل وهاي سوالف طبقات مال خلية التحليل. شوفوا هاي كذا واحد يريد يدرس الأطفال على ذني جد حلو. تعالوا طلعنا. نرجع. ما تبغى بتربع. بعدنا. سمر ماما سكتي. انا راح اقعد قدام. هاي الجنطة مالي اكريليك. شلون العالم على باب الله، شلون شغلها؟ يا فرج بشة وين؟ هاي الأقمار حلوة. يما ويا الدفتر، يما ويا الدفتر قاعد احكي وياها. الدفتر يا دفتر قصدي ويا القلم. شنو هو ويا القلم؟ القلم مو لا بوبو اريد. لا احنا ما نريد لا بوبو، احنا ما نريد لا بوبو. يمكن هاي شو يشتغلون عليها، شلون حلوات يا الله وع الجمال. بدي عليها اسمه. كلبي شوف المنظر. وهاي رجعنا للكاظم. شنو؟ يمه وهنا انتهت رحلة كربلاء. شنو كربلاء؟ كله أقول كربلاء. هنا انتهت رحلة الكاظم والحمد لله. الإمام سلام الله عليه، ألف الحمد لله والشكر. وراجعين بنات. طبعا ما صورت هواي لأنه الموبايل ما أخذ شحن، كله رطوبة، يقول رطوبة، وسبحان الله اضطريت ما يعني أصور بيها. إن شاء الله العودة للجميع يا رب بالصحة والعافية.